السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم في حلقة جديدة من موديول ديال ابروفيزيونمون و جيستيون دو ستوك. اليوم غادي نشوفو الحصة اللي فاتت كنا شفنا ميثود كوميب فان بيريود. دابا غادي نشوفو ميثود كوميب ابخي شاك اونتري. دونك عندنا لا سوسيتي vous travaillez dans l'entreprise, la clé. Voilà, présenter la fiche de stock des verrous de référence 530, sachant que les sorties sont évaluées au coût moyen unitaire pondéré, c'est-à-dire les CMU sont évalués au coût moyen unitaire pondéré, mais après chaque entrée. من بعد كل entrée كنعاودو نحسبو كميب جديد. دونك عندنا الانفونتير هو دونك عندنا لا ريفيرونس 530 ديزينياسيون كنكتبو السميه ديال القفوله لي فيغو القفوله. عندنا هنايا كونتيتي 12 وعندنا بري يونيتير 280. دونك هذا بالنسبه للانفونتير. دونك عندنا aussi هنايا دي بون سورتي داكور نيميرو اس 130. عندنا لو بون de sortie S115, عندنا لو بون d'entrée E 663, عندنا لو بون d'entrée E 618, عندنا لو بون de sortie S173, عندنا لو بون de sortie S193, عندنا لو بون d'entrée E 734 وعندنا لو بون de sortie S72. دونك اول عمليه كندير فاش يعطيوني لي دوني بحال هكا، هادو سو سون دي بون دونطري بون سورتي، وعندي لانفونتير. دونك اول عمليه كندير هو الكلاسمون. علاش؟ حيت هما مخربقين، خصني نشدهم الكلاسمون، شكون الاول شكون الثاني شكون الثالث شكون الرابع شكون التاسع. دونك غادي نبدا نكتب عليهم الارقام. دونك اول حاجه نقلب عليها هنايا هو ستوك. دونك الانفونتير هو الجارد منين كنحسبوا داكشي اللي عندنا في ستوك واللي كنسميه الانفونتير. دونك اول عمليه عندي هو الانفونتير، دونك الستوك. دونك نكتب عليه واحد. دونك من بعد غنبقى نشوف لي دات. هادي لو 1 4 داكور. من بعد غنمشي عندي لو 3 4 شتي هنايا داكور، هي جوج. كنخدم غير بلي دات. عندي لو 4 4 ها هي شتا هي 3. عندي لو 9 4 هي 4. لو 9 4 من بعدها كاينه لو 12 4 هي 5. عندي لو 16 4 هي 6. لو 24 هي 7. لو 25 4 هي 8. وفي الاخير عندي لو 27 4 هي 9. دونك انا دابا رتبتهم. يبان هو الترتيب ديالهم في الطابلو في لافيش دو ستوك اللي غادي نحط. ضروري خصني ناخذ بالاعتبار هذا الترتيب هذا من 1 حتى ل 9 بهذا الترتيب هذا. دونك هما طلبوا مني كما كتلاحظوا هنا كميب ابخي شاك اونطري. من بعد كل اونطري نحسب الكميب. دونك كنجي لافيش دانفونتير بيرمانون. دونك كنصاوب لافيش ديالي كيفاش كنعتمد على داكشي اللي درت في الاول. دونك اول حاجه عندي هو الانفونتير. دونك شحال عندي كونتيتي 12 الثمن ديالها 280. دونك غادي نجي غادي نكتب لو 1 4 لافيش ديالي اللي لاحظتو هنايا لتحت. لو 1 4 هي غتبان لكم هنايا. دونك غادي نطلع شويه باش تبان لي مزيان. دونك في لو 1 4 ها هي لا دات. لو 1 4 شنو عندي كونتيتي 12 ستوك انيسيال هو الانفونتير. شتيه عندي كونتيتي 12 نجي نكتبها في ستوك داكور، والثمن ديالها هو 280. دونك 12 الا ضربتها في 280 غتعطيني 3360. دونك هاد ستوك هذا قبل ما يكون عندي ستوك راه كان في الاصل اونطري، يعني شريت السلعه. دونك الا شريت السلعه راه خصني نكتبو في لونطري ونكتبو في ستوك، حيت هو دخل عاد باش درتو في ستوك. دونك كنكتبهم فيهم بجوج. دونك 12 280 داكوغ غتعطيني 3360. هذا بالنسبه للاولى لوبيراسيون الاولى. دونك غادي نمشيو لجوج هو لو بون دونطري شيه او 618. هادي لوبيراسيون الثانيه في لو 3 4. دونك الا هبطت شويه هنايا لتحت غادي نلاحظ بان كاين عندي لو 3 4 بون دونطري ها هو او كيما درنا او 618 في لو 3 4. دونك ديال شحال؟ ديال 25 كونتيتي 25 والثمن 302. عندكم تخلطوا مع لا ريفيرونس، ما تخلطوهمش مع لا ريفيرونس. دونك 25 الثمن ديالها هي بري يونيتير، هادي كونتيتي، هادي راه غير ريفيرونس، هادي المرجعيه، هادي ما تنخدموش بها.
هادو ما تنخدموش بهم كلهم. فوالا دونك اش غندير كونتيتي 25 داكوغ. كونتيتي 25 الثمن ديالها 302. دونك غادي نحط هنايا كونتيتي في لونطري كونتيتي 25 الثمن ديالها 302 ونحسب 25 في 302 غتعطيني 7550. دونك من بعد لوبيراسيون الثالثه رقم 3. دونك لوبيراسيون رقم 3 هي هادي. دونك لو 4 4 لو 4 4 اشنو عندي؟ عندي سورتي بوند سورتي شيه بوند سورتي ان 60 ان نيميرو اس 72. دونك غادي نجي للطابلو ديالي داكوغ وغادي نزيد لو 4 4 ها هي. اشنو عندي بوند سورتي نيميرو اس 72. دونك ما نكتبهاش في اونطري ما غنكتبهاش في ستوك غنكتبها في سورتي. شحال عندي ديال لي سورتي؟ عندي 10 كونتيتي هي 10. دونك لي سورتي الا لاحظتوا واحد الحاجه لي سورتي دائما في لي سورتي كيعطيوني غير لا كونتيتي ما كيعطيونيش لو بري. هادي قلنا ريفيرونس ما نخدموش بها داكوغ. دونك كيعطيوني غير لا كونتيتي ما كيعطيونيش لو بري. دونك انا خصني نقلب على لو بري. دونك 10. دونك غنخرج 10. مناش غنخرج 10؟ غنخرج 10 من هاد لونطري ديال 25 ومن هاد ستوك ديال 12. دونك كيفاش كنحسبها؟ كندير 25 اللي عندي هنا كنزيد عليها 12 اللي عندي هنايا كتعطيني 37. كنشد عاوتاني المونطون ديال الاولى لوبيراسيون ديال ستوك انيسيال كنزيد عليه المونطون ديال لو بون دونطري اللي هو هذا 7550 زائد 3360 كتعطيني 10910. دونك 10910 هي اللي غنقسم على 37. دونك ناخذ لا كالكولاتريس دونك ناخذ 10910 نقسمها على 37 دونك غتعطيني 294.86. 294.86 هي اللي عندكم هنا. هذا هو كموب ابخي لا بروميير اونطري دخلت عندي السلعه. دونك السورتي باش غنخرجها بهاد الثمن هذا اللي عندي هنا هاد الثمن. دونك غادي نجي للسورتي ديالي ديال 10 ونكتب هاد الثمن هذا هنايا ها هو كتبتو. دونك الا ضربتو في 10 294.86 ضربتها في 10 غتعطيني 2948.60. فوالا دونك دابا نمشي نخدم على الستوك ديالي. ستوك دونك كانت عندي 37 خرجت من 10 سورتي. دونك شحال بقات ليا؟ بقات ليا 27 هي اللي عندي هنا. دونك 37 ناقص 10 غتعطيني 27. فوالا نجي لوبيراسيون سويفونت. من بعد عندي بوند سورتي اخر. فوالا فين هو؟ حيت من بعد هاد لوبيراسيون ديال لو 4 4 فين ديال لو 5 ها هي الشا لو 12 4 عندي بون لا عندي لو 4 4 لو 4 4 من بعد لوبيراسيون ديال لو 4 4 عندي لوبيراسيون ديال لو 9 4 ها هي هنا اكسكوزيمون ها هي هنايا. دونك عندي كونتيتي عاوتاني سورتي ديال شحال؟ ديال 13 سورتي ديال 13. دونك هو البون سورتي نيميرو اس 115. دونك غادي نجي لهنا وغادي نكتب عاوتاني لو 9 4 شا لو 9 4 عندي في الليبري بوند سورتي نيميرو اس 115 ونجي لا بارتي سورتي ونكتب 13 باش نخرجها بنفس الثمن لان ما كانت عندي سورتي الاولى وسورتي الثانيه يعني ما كاينش بيناتهم اونطري. دونك غادي نخرجهم بنفس الثمن هي 294.86. دونك غتعطيني 3833.18. ولكن اللي ما خصنيش ننسى هو لو ستوك. خصني دائما نرجع ليه. عندي هنايا 27 ها هي بقات لي غير 27 غنحيد منها 13 شحال غتبقى ليا؟ غتبقى ليا غير 14. دونك 27 ناقص 13 غتعطيني 14. نجي عاوتاني العمليه اللي موراها. شنو العمليه اللي موراها؟ لو 12 4 لو 12 4 ها هي بون دونطري شا بون دونطري نيميرو او 663. دونك غادي نجي لو 12 4 ها هو لو 12 4. دونك عندي بون دونطري نيميرو او 663
دونك شحال عندي لا كونتيتي 20، شحال لو بري يونيتير 340. دونك غادي نكتب 20 هاهي في اونطري، ونكتب 340 ونحسب لو مونطون تعطيني 6800. حتى لحد هنا مزيان متفقين. دونك عندي 6800 نكتبها هنايا داكوغ. ونجي عاوتاني نحسب الكموب، حيت لو كموب ابري شاك اونطري نجي عاوتاني نحسب الكموب. دونك هاد 20 غنزيدها على 14 شحال غتعطيني 34 ها هي، وغنشد 6800 غنزيد عليها 4128.22 غتعطيني 10928.22. دونك هاد 10928 هاد المونطون هذا هو اللي كنشدو كنقسمو على 34 باش يعطيني لو نوفو كموب. هاد لو مونطون هذا اللي خرج ليا، دونك كندير الطوطال ديال لي مونطون مع الطوطال ديال لي كونتيتي، ومن بعد نشد الطوطال ديال المونطون نقسمو على الطوطال ديال لي كونتيتي. دونك غادي ناخد لا كالكولاتريس ديالي عاوتاني. دونك غادي ندير 10928 مقسومة على 34. دونك شحال غتعطيني 321.41 هي اللي خرجت لينا هنايا 300 هادي اللي بالخضر 321.42 ولا فاصلة 41. فوالا. دونك من بعد لوبيراسيون سويفونت اللي عندي سورتي اس 130. دونك غادي نمشي نشوف فين هي السورتي اس 130 ها هي عندي فوق. دائما نحترم ها هي سورتي اس 130. شحال خرجنا غير 16. لاحظوا دائما لي سورتي راه ما كيعطيوناش الثمن ديالهم، لي سورتي ما كيعطيوناش الثمن ديالهم، دائما حنا اللي كنجبدوه. لو 16 4 16 شهر 4. دونك سورتي اس 130 لو 16 4. دونك هاد سورتي اس 130 ديال 16 4 فوالا. دونك اش غنديرو سورتي اس 130 ها هي لا دات لو 16 4. نمشي لابارتي سورتي نكتب 16. عندي 16 مني غنخرجها من 34. دونك الا خرجتها وباش من ثمن غنخرجها بالثمن اللي حسبت لك ميب جديد هي 321.42. فوالا. دونك 34 ناقص 16 داكوغ يبقى ليا في ستوك غير 18. ولكن هاد السورتي كتخرج بهاد الثمن على 321.42. دونك اللي خصكم تعقلوا عليه هو كل مره كتكون عندي اونطري كنعاود نحسب كميب جديد. كل مره كتكون عندي اونطري كنعاود نحسب كميب جديد، والسورتي كتخرج بالكميب داك الجديد اللي حسبت. فوالا ها هي السورتي خرجنا بهاد الكميب اللي حسبنا جديد 321.42. دونك ستوك شحال بقى ليا؟ غندير 34 ناقص 16 اللي خرجات غتبقى ليا 18. هي عندكم هنا. اونسويت عندي اوبيراسيون اخرى. امتى؟ عندي اوبيراسيون في لو 24. لو 24 غنمشي عاوتاني لهنايا. عندي اوبيراسيون ديال لو 24. لو 24 غنخرجو حنا غير 3. حنا نضربو عليه العمليه هادي مكايناش، غنخرجو حنا غير 3. في لو 24 غنخرجو 3 داكوغ. دونك هاهي عندي في لو 24 شا بوند سورتي عاوتاني بوند سورتي اخر. ما عنديش اونطري، عندي سورتي مورا سورتي. دونك هاد السورتي بشحال غتخرج؟ غتخرج بنفس الثمن، غتخرج ب 321.42. دونك ها هي عندي هنايا 321.42 هي عندي هنايا 321.42. دونك إلا ضربت 321.42 في 3 غتعطيني 964.26. دونك عاوتاني غنحسب دائما توجور كنحسب لو ستوك 18. خرجت منها 3 شحال بقى ليا؟ بقات ليا 15. 18 ناقص 3 غتعطيني 15. نجي لهنايا عاوتاني لوبيراسيون سويفونت. دونك عندي عاوتاني مورا هاد لوبيراسيون ديال لو 24 عندي ان بون دونطري. ها هو عندكم هنايا من لو 24 اللي مورا لو 24 عندي لو 25 4. ها هو عندي اونطري ديال 15 باش من ثمن 325. دونك غادي نكتب هنايا بون دونطري او. هاهي كتبنا بون دونطري
E 734, bande d'entrée E 734. لا كونتيتي هي 15، الثمن هو 325، دونك في التوتال غتعطيني 4875. 4875. دونك هي فوالا حطيت لوبيراسيون ديالي. دابا اش كندير؟ دابا اون فوا عندي اونطري كنمشي نحسب الكموب. متفقين؟ كنمشي نحسب الكموب. دونك اش غادي ندير؟ غادي نشد هاد 15، غادي نحطها نزيد على هاد 15 هادي شا بقات ليا 15 زائد 15 30، ونشد هاد 4100 4821.24 نزيد عليها 4875 غتعطيني 9696.24. من بعد كناخد لا كالكولاتريس ديالي ياك وكندير الحساب، كنشد المونطون اللي خرج ليا هنا هذا على اش كنقسمو على لا كونتيتي اللي حسبت هي 30. دونك غادي نشد 3000 9696.24 مقسومة على 30 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 323.20 ولا فاصلة 21. نتوما ديرو فاصلة 21. 323.21 هاهي 323.21. هذا هو الكموب الجديد اللي غنخدم به في السورتي. دونك شنو بقى ليا؟ بقى ليا لو 27 كات لوبيراسيون الاخرى كونتيتي ديال 20. عندي سورتي اس 193. دونك نجي لو 27 كات لا ديرنيير اوبيراسيون هاهي لو 27 كات شا سورتي نيميرو اس 173 اللي عندي هنا فوق. دونك غادي نكتب 20 في السورتي ياك حيت عندي 20 كونتيتي 20 باش غنخرجها باش من الثمن غنخرجها بالثمن اللي حسبت دابا اللي هو 324.21. دونك الا ضربت 20 300 323.21 الا ضربت 20 في 323.21 غتعطيني 6464.20. اللي ما خصنيش ننسى هو هذا، هو هاد 30 خصني نقص منها 20، خصني ضروري نقص منها 20. علاش؟ لان خصني نعرف شحال بقى ليا في الستوك، حيت هادي خرجات من الستوك ما بقاتش في الستوك دونك خصني نقصها. دونك كان عندي في الستوك 30 غنقص منها 20 غتبقى ليا غير 10 باش من الثمن بنفس الثمن هي 323.21. دونك غتعطيني 3200 الا حسبت مزيان الا ضربت هادي في هادي نفس الثمن 10 في غتعطيني 3232.04. دونك تنظن بانه راه فهمتو مزيان هاد الكميب فان ابخي شاك اونطري داكوغ. هذا الكميب ابخي شاك اونطري. نتمنى لكم التوفيق وان شاء الله تألق ان شاء الله باش تجيبوا نقاط مزيانه. وراه مازال غنصيفط لكم الجديد ان شاء الله دي فيديو جداد دائما في اطار هذا الموديل هذا اللي هو لابروفيزيونمون اي جيستيون دو ستوك. نشكركم بزاف والى الفيديو القادم ان شاء الله.